السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة بإذن الله هعمل معاكم فيديو الرز المبهر، رز المشويات. أتمنى يا حبايبي إنه يعجبكم. جبنا حلة يا حبايب قلبي، وهنحط فيه قيمة معلقتين سمنة. هنستنى يا جماعة لما السمنة ديت تتشوح معانا، وكمان معلقتين زيتها. نستنى لما السمنة تقدح معانا وتسيل. اهي يا جماعة، هنعمل النهاردة الرز يا حبايب قلبي بطريقة مفيش أجمل من كده. أتمنى إنها تعجبكم. معانا بصلة جبناها كده، غسلناها وقطعناها تقطيع ناعم كده. هنقلب البصلة لما تدبل معانا. اهي يا جماعة، شوية ملح يا جماعة. شوية الملح الصغيرين دول بيساعدوا البصلة انها تدبل معاكي بسرعة. هنقلب في البصلة بقى يا حبايبي. اتمنى يا حبايبي ان الطريقة دي النهاردة تعجبكم، وحبايبي الصغيرين اللي هم البنات الصغيرين اللي داخلين المطبخ يشوفوا الفيديو النهاردة. والطريقة بتاعت الرز المشويات ده، الرز المبهر ده جميل، نتيجته كانت حلوة وريحته كانت حلوة. اتمنى ان هم يجربوه بنفس الطريقة. التوابل اللي فيه يا حبايبي هي اللي بتديله النكهة الحلوة دي بتاع المطاعم. كده بندبل في البصل يا حبايبي. جبنا التوابل: ليمون مجفف، معلقة كبيرة كاري، معلقة كبيرة كركم، قرنفل، بهارات السبع بهارات، نص معلقة فلفل، ونص معلقة كمون الصغير، عود قرفة، ورق لوري، شوربة دجاج. دي السبع بهارات يا جماعة. التوابل دي يا حبايبي هي اللي بتخلي رز المشويات شبه بتاع المطاعم بالظبط. احنا نعمل كل حاجة في بيتنا احلى من اللي في المطاعم كمان. اتمنى يا حبايبي تجربوه بنفس الطريقة وبنفس الخطوات دي. اهو يا حبايبي، هننزل بالتوابل ديت على البصلة. هنشوح في التوابل ديت لما ريحتها تطلع معانا. لما بتنحط على البصلة كده يا جماعة وتتشوح معاها بتبقى مطلعة ريحة جميلة بصراحة. ولو ما عندكيش اي توابل من اللي موجودة دي يا حبايبي، مش لازم تكون التوابل كاملة، ما توقفيش نفسك، اعملي الوصفة برضو هتطلع اجمل حاجة من ايديكي. تسلم ايديكي. حطينا يا حبايب قلبي مكعب شوربة دجاج. بنشوح التوابل جامد كده. هنحط معلقة صغيرة توم مفروم، ونشوحها برضو مع البصل لما ريحة الفص التوم ده يروح ويصفر معانا صفار خفيف كده برضو مع البصل. ما اقولكوش يا جماعة في المرحلة دي الريحة كانت شكلها ايه، مفيش اجمل من كده. معانا يا حبايب قلبي نص كيلو رز مصري مغسول ومتصفي، ما بننقعهوش، مغسول ومتصفي على طول. هننزل بالنص كيلو رز يا جماعة ونشوح فيه مع التوابل. احنا عايزينه يشرب التوابل ديت ويشرب السمنة ويتشوح فيهم. خطوة التشويح دي يا حبايب قلبي احلى خطوة للرز، لان هي اللي بتخلي لك الرز حاجة تانية، وخصوصا الرز المبهر ده. بتصبري معاه كده وتشوحيه تشويح جامد، بيديك الريحة المظبوطة والطعم المظبوط برضو بتاع المطاعم. اهو يا حبايبي، اهو بنشوح فيه معاكم اهو يا جماعة.
لحد ما نحس كده ان هو بقى مفلفل في ايدينا. صلوا على النبي يا جماعة واذكروا الله. لا اله الا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. دلوقتي يا جماعة مستمرين في تشويح الرز اهوت لحد ما نحس ان هو اتشوح معانا جامد وريحته طلعت معانا كده. اهو يا حبايبي بقول لكم ان انا عامله معيار الطبق ده مساحه، فهنحط برضه نفس العيار ده ميه اهو. يعني لو عامله كوبايتين او 3 كوبايات رز تحط قدهم ميه. الرز المصري كميه الميه قد كميه الرز. نحط الميه يا حبايب قلبي ونقلب الرز كده بالتوابل اللي فيه. اهو يا جماعه كده احنا بنشوف ميته مظبوطه هي. وطبعا شوربه الدجاج ما بتظبطش الحوض، فاحنا بندوق حوض اهوت وبنحط نسبه الملح اللي تظبط معانا. حطينا شويه ملح يا جماعه. هنقلب كده وندوق الحوض كده مظبوط معانا. هنغطيه لما يغلي معانا كده يا جماعه اهو. بيغلي اهو وبيشرب ميته. هنقلبه تقليبه كده خفيفه ونغطي عليه برضو لما يشرب الميه كلها ويستوي معانا. كل ما بعمل كده يا جماعه بيكون عدى وقت. كده يا حبايبي انا كنت بصراحه غرفت الطبق قبل ما اوريكم الخطوه الاخرانيه دي، فجيت اوريها لكم. بوريكم ان احنا خلاص طفينا عليه وهو استوى معانا. ده الشكل النهائي يا حبايب قلبي لطبق الرز المبهر، رز المشويات معانا. اتمنى انه يعجبكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.